على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. شلون ممكن هاي الفرق تتأهل وشنو حظوظها؟ بس لا تنسون المتابعة، خلي نوصل مليون بأقرب وقت ممكن. أرسنال والبايرن متأهلين مهما كانت النتيجة، هم متأهلين، ولكن الفوز يفيدهم. ريال مدريد الفوز 100% إلى الدور القادم، وبحال تعادل ريال مدريد ضد بنفيكا فارق الأهداف راح يخدمهم، إلا إذا صارت معجزة واثنين من هاي الفرق اللي بالأزرق اللي عندهم 13 نقطة يسجلون 6 أهداف وفوق، لازم اثنين وفوق يسجلون 6 أهداف وفوق. وبحال الخسارة ريال مدريد راح يطلع للملحق، فأفضل شيء لريال مدريد إنه يضمن كل شيء ويفوز. ليفربول وتوتنهام لازم يفوزون حتى يضمنون صعودهم كأول 8 100%. زين، باريس سان جيرمان راح يواجه منه نيوكاسل، واحد من عندهم راح يصعد، أتوقع باريس اللي راح يصعد. زين، نيوكاسل راح ينزل للطين. عندك تشيلسي مواجهته صعبة ضد منو؟ ضد نابولي، لازم يسجل أكبر عدد من الأهداف حتى شنو؟ حتى ما يتجاوزه برشلونة. برشلونة ضد كوبنهاجن يسجل 3 و4 وفوق، هو أنا أقول لك بنسبة كبيرة 99% إلى الدور القادم مباشرة من دون ملحق. سبورتنج لشبونة سلمني راح يطلع. مانشستر سيتي إيش قد يسجل برشلونة؟ لازم يسجل أكثر باثنين، يلا يصعد السيتي. صعبة.